بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بلغنا رمضان. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. ولكن رمضان يتسارع وأيام رمضان تنقضي، وأنا أذكر إخواني وأخواتي من لصوص رمضان. هناك لصوص لرمضان. من لصوص رمضان هذا اللسان، فلا نشغل ألسنتنا إلا بذكر الله والقرآن والتسبيح. أما إذا كان اللسان يثري في أعراض الناس من غيبة ونميمة وبهتان فهذا أول لص من لصوص رمضان. ومن لصوص رمضان أيها الأخيار هذه القنوات الهابطة التي يعد أهلها منذ أشهر بل منذ سنوات بعضهم حتى يسلبون منا رمضان. ونقول لهؤلاء وأصحاب هذه القنوات الهابطة، نقول لهم اخسأوا، فالله عز وجل قد أعطانا هذه الهدية، والله بإذن الله لن نضيعها. اللهم احفظ لنا أسماعنا وأبصارنا، واجعلنا من صام رمضان إيمانا واحتسابا، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.